بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاكم دكتور أيمن مرسي في العيادة. كل سنة وانتم طيبين. للذكرى النهاردة 13/5 أول ليلة وترية. من باب إن شاء الله احتساب تعليم العلم. وإن هو إن شاء الله عبادة من أجل العبادات. النهاردة هعمل تسجيل مهم جدا عن حالة من أو سبب من أسباب الكرونيك كاف. هتكلم أكتر عن الأدلتس النهاردة. هتكلم عن البوست نيزل ديسشارج أو البوست نيزل دريب. كتير جدا من أبوخ الحاجات أو أرخم الحالات اللي بتجيلنا في العيادة هي حالات الكحة المستمرة الغير مستجيبة للأدوية. شوف، إحنا بالنسبة للحالات اللي هي الكحة طبعا إحنا اتكلمنا كتير جدا في موضوع الكف، سواء في التسجيلات أو سواء في الكورس اللي إحنا بندينا في كورس محدد يوم كامل شرح في النيمونيا والبرونكيال أزمة والبرونكيولايتس وأدوية الكحة وديفريشن دياجنوزس للكف بصفة عامة. ولكن أنا النهاردة في التسجيل السريع دوت إن شاء الله هتكلم عن سيناريو لحالة كرونيك كاف. وهنشوف السبب كان بوست نيزل ديسشارج. بالبلدي كده احنا دلوقتي لما بيجي لي بيشنت غير مستجيب لأدوية الكحة أو الكحة مطولة أسبوعين أو 3 أسابيع فأكثر، وغالبا البيشنت بتلاقي اجتهد مع نفسه، خد أدوية كتير وكشف كتير وراح الصيدلية والدنيا مفيش حاجة جايبة معاه نتيجة. لما الاقي عندي الموضوع بقى كرونيك وموضوع بقى غير مستجيب للأدوية، لازم أفكر في أشهر 3 أسباب. أشهر 3 أسباب: رقم واحد البرونكيال أزمة، إن هو يكون أزماتيك. رقم اتنين بدور في البوست نيزل ديسشارج، وده اللي هتكلم عليه النهاردة، اللي هو السيناريو بتاع النهاردة إن شاء الله. رقم ثلاثة في الجيرد، اللي هو ارتجاع المريء. ساعات تقعد تدي أدوية كحة قد كده، بل بالعكس تلاقي الحالة بتسوء مش بتتحسن، خصوصا لو فيها ميوكوليتيك كتير وكورتيكوسترويد كتير بتزود الجاسترايتس، وعين أصلا الجيرد مشكلته في المعدة وارتجاع المريء، فبالتالي الحالة بتسوء. تدي أدوية أنت متوقع إن تجيب نتيجة كويسة، بتلاقي الحالة بتسوء منك، تبقى أنت مستغرب. ان شاء الله نبقى نحدد ليها سيناريو مستقل، ولكن انا هتكلم النهارده عن بوست نيزل ديسشارج. الحاله جايه كالاتي: استاذ محمد عنده 35 سنه، سموكر، تمام كده، مدخن يعني، وبقاله شهر بيكح ومفيش حاجه جايه معاه نتيجه. خدت ايه يا استاذ محمد؟ والله انا رحت كان في الدواء اللي عليه المعلقه اللي هو الاوبليكس ده، خدته ريحني يومين 3 وبرضه حسيت ان انا رجعت تاني الدنيا مش تمام معايا. وجبت شريط مضاد حيوي من الصيدلية، اسمه ايه والله مش فاكر اسمه، تمام كده. جبت منه شريط واحد بس، 4 حبايات كده، غالبا كيوريم او كلافيموكس. وطبعا تفهموا ان ده غلط، المضاد الحيوي ما بيتاخدش عند اللزوم، ولا اللي هو بناخد مثلا شريط او نص شريط، مفيش الكلام ده. احنا عندنا مضاد حيوي ده بيبقى كورس ومش بيتصرف غير بوصف الطبيب لو البيشنت انديكيتد ليها. طيب اخبار التدخين ايه؟ طبعا زي ما قلت لحضرتك انا بدخن. الكحة بتزيد معاك امتى؟ والله الكحة بالليل ما بتنيمنيش، ما بعرفش انام منها بالليل، واول ما بصحى بفضل اكح اكح لحد ما برتاحش غير لما بطلع البلغم على كلامه يعني من على صدري. شوفوا، اكتر سبب او من اكتر الاسباب اللي بتميز لك البوست نيزل تشارج اللي هو الكحة بتزيد بالليل. خلاصة الخلاصة اللي احنا عندنا حاجة اسمها بوست نيزل ديسشارج. يعني ايه يا دكاترة؟ عشان في اخواننا دايما صغيرين في امتياز تحديدا. بوست نيزل ديسشارج، البيشنت وهو نايم بحكم الجرافيتي او بحكم الجاذبيه، في ديسشارج نازله من مناخيره من ورا على سقف زوره، فبتعمل له شرقه، دريبس يعني، بتنقط كده على سقف زوره، فبتعمل له شرقه. فطول ما هو نايم هو مش حاسس ببرودكتيف كاف، حاجه طالعه من صدره، هو حاسس بحاجه بتعمل له شرقه كل شويه. وساعات كتير مننا لما بيكون عندنا برد، او بعض الزملاء حتى لو عندهم الرجيك رانيتس او عندهم حساسيه انف، بتلاقيهم هم ساعات بيجيلهم الاحساس ده، في زي شرقه كده حاجه على زوره. بتزيد اكتر اول ما يصحى الصبح، لان هي بتقعد تتجمع، بيحصل لها اكيوميليشن للدريبس دي او كميه الميوكس دي تبقى متجمعه على سقف زوره من ورا. فاول ما بيصحى مش بيرتاح غير لما يقعد يكح لحد ما يقول لك ساعات انا برجع بلغم او حاسس ان انا بفضل اكح كتير اول ما بصحى. طيب البيشنت ده ياكد لي التشخيص اكتر كمان لو عنده هيستوري بقى، يقول لك اصل انا عندي جيوب انفيه. طبعا معنى كلمه جيوب انفيه دي، عشان لو في زمايلنا من بره مصر، البيشنت عندنا عنده حساسيه الانف، مع الوقت تعالجش كويس فتبقى كومبليكيتد لاكيوت ساينوسايتس، ومع الوقت تبقى كرونيك. فالبيشنت طول الوقت عنده صداع، عنده دوخه، عنده فيشن تندرنس، تضغط على الاماكن اللي هي بتاعت الساينس في الفيس، تلاقي في تندرنس فيها. وبتقيس الضغط طبعا بتاع البيشنت كروتين يعني. ولكن غالبا لو البيشنت دوت الموضوع معاه كرونيك او بيتكرر معاه، غالبا ساعات بيكون عنده الرجيك رانيتس كمان.
فهو بالمره احنا هنتكلم من ضمن العلاج اللي هنديه الكورس ده. هو كده كده بيعالج الرجيك راينيتس وبيعالج البوست نيزل دريبس. اول ملحوظه كهيلث اديوكيشن ان هو التدخين ده هيسوء الحاله، ودايما دي قاعده بقولها في التسجيلات وفي الكورسات في كل حته بقولها، ان احنا لازم تقول البيشنت اللي ليه واللي عليه، ان البيشنت ساعات بيطلب باللي ليه بس وما بيلتزمش باللي عليه. قلنا في موضوع الاي بي اس بيشنت ياكل ايه وما ياكلش ايه. في حاله الكف لا، يشرب ايه او ما يشربش ايه، بتكلم على السجاير تحديدا، ان هو طول ما هو بيدخن الموضوع هيسوق معاه، او لو في تحسن يبقى تحسن ضعيف، عشان ما يجيش بس يقول لك انا خدت العلاج ولسه ما فيش التحسن المطلوب. بقول للبيشنت لا تدخن ولا تقعد جنب حد بيدخن اي حاجه معطرات جو، برفانات، بخور، دخان. اليومين دول عشان كورونا والكحول والفينيك، وناس بتأفور قوي في كميات اجريسيف جدا لدرجه في ناس تعمل خلطات، واحده مش عارف جايلها تسمم حاطط ميه نار على كلور. الكلام ده كله عك طبعا. احنا بنعقم بس ما يبقاش اجريسيف قوي لدرجه ان في ناس بتتخنق وصدرها بيقفل من كتر الكلور. تمام كده. بنتكلم في الميه، شرب الميه كتير. كان في دكتور من الدكاتره اللي هم اللي بيبقوا اجريسيف شويه في الاورال، كان يقول لي يا ابني احسن ميوكوليتيك ايه؟ ذا ووتر يعني از ذا بيست ميوكوليتيك. افضل مذيب للبلغم هو الميه. ليه؟ الميه او السوائل بصفه عامه بتخلي الميوكس تكوينه اصلا رطب، فبالعربي كده بيطرد بسهوله، بخلاف لما يكون لزج. تمام كده. فبالتالي بيلزق حرفيا في سقف الزور، فبالتالي ما بيطلعش. عشان كده دايما ايه، حتى في الجايد لاينز والبروتوكولات يقول لك ايه، السوائل الدافيه، شرب ميه كتير، ده مهم جدا في موضوع البوست نيزل ديسشارج. طب العلاج بتاعي عباره عن ايه؟ العلاج بتاعي رقم واحد اللي انا هوقف الحنفيه دي، هشوفه سواء ان هو عنده الرجيك راينايتس. ركزوا معايا، العلاج ده مش لو عنده الرجيك راينايتس بس، او ما عندوش. تمام كده، ممكن دي تكون كومبليكيشن لاي دور من ادوار البرد اللي عنده. العلاج بتاعي ده اللي انتوا عاوزينه، بدي انتي هيستامينيك. انتي هيستامينيك زي زيرتك قرص قبل النوم اللي هو ستريزين، او ماده علميه لو عاوزين الناس اللي بره مصر، بس زيرتك ده براند موجود في معظم البلاد. او حاجه زي ليفوستريزين زي اللي في مصر اسمه ليفيزيت، بتاخد قرص واحد بس قبل النوم. رقم اتنين، بدي بس لمده 14 يوم او 21 يوم نيزل كورتيكوستيرويد سواء عنده الرجيك راينيتس او لا، زي بخاخه التيكانيز، حوالي 25 او 35 جنيه بعد ما غليت تقريبا، بخيتين كل 12 ساعه لمده 14 ل 21 يوم. او في نيزونكس او افامايس، هي الحاجات المستورده سعرهم تقريبا 60 جنيه. في الحالات الاكيوت او السيفير بدي بخه كل 12 ساعه، ولما الاعراض بتتحسن بعد 5 6 ايام بيبقى بخه واحده قبل النوم بس، وبتابعه. بعض البيشنت على فكره، بعض دكاتره الانف واذن بيمشي البيشنت عليها بالشهر ونص وشهرين لما تكون الحاله سيفير. طب امتى ادي انتي بايوتيك وامتى ما بديش؟ لو الافرازات في معظم الوقت لونها يلوش او جرينيش او لونها مخضر او مصفر، انا الصراحه بدي كورتيكوسترويد كورس بسيط، وخصوصا لو هي معاها اكيوت ساينوسايتس، عنده تندرنس في الفيس، عنده الم في وجهه، مخصوصا لو معاه صداع وفي افرازات ازجه بتنزل معاه من الانف. تمام كده، فغالبا هي اصلا كومبليكيتد لاكيوت ساينوسايتس. فهي احنا معانا صح ويز او زاويه حاجه بتشتغل جرام بوزيتيف، زي ما قلنا في الناس معايا في كورس بنقول اشهر حاجه في الجرام بوزيتيف اموكسيلين كافينيك اسيد بتشتغل الجزء ده، او الازيثرومايسين. تمام كده. لو الحاله سيفير خليك في حاجه زي الاوجمانتين قرص كل 12 ساعه لمده من 7 ل 10 ايام. لو الحاله حاله مايلد او مودريت خليك في الازيثرومايسين 500 قرص كل 24 ساعه لمده 5 ايام. طب بالنسبه للكحه، دايما دكاتره الشيست الشاطرين بيكتبوا سيليكون قرص او قرصين قبل النوم، لان غالبا الكف بتزيد بالليل. تمام كده، فهو بيبقى كف سبريسنت، حاجه بتهدي الكحه ياخدها بالليل. طب احنا لحد دلوقتي ما جبناش سيره ادويه كحه. هقول لك لو انت سامع الشيست فري والدنيا زي الفل، اوكي. حسب بقى الشيست، حسب ما انت هتشوف. لو في ويزس ادي مثلا برونكو دايليتور زي مثلا فينتولين ولا حاجه، او كبرون مثلا نص قرص 3 مرات في اليوم بعد الاكل بساعه. لو في برودكتيف كف ممكن تضيف مثلا حاجه زي اسايم 600 كيس على نص كوبايه ميه بعد الفطار وبعد العشاء. تمام كده لمده 5 ايام، او ميكوسول شرب كبار 7.5 سم 3 مرات في اليوم لمده 5 ايام. ويز او without شورت كورس كورتيكوسترويد سيستميك اورال، بس دي في حالات كبير بقى، انت خلاص الدنيا قفلت معاك وانت متاكد ان دي بوست نيزل ديسشارج والبيشنت اتحسن بس مفيش التحسن المطلوب. ساعات بعض دكاتره الاي ان تي بيروحوا مدين مثلا حاجه زي سوليو بريد مثلا 20 اورو، بيتمص كده كل 8 ساعات لمده 5 ايام. فده كان سيناريو على السريع. الهدف منه الخلاصه، لما نلاقي الحاله كرونيك، بيشنت بيكح كتير ومش مستجيب للادويه التحسن المطلوب،
بفكر في برونكيال ازمه، بفكر في بوست نيزل شارش، بفكر في جيرد، وان شاء الله كل حاجه من الحاجات دي تبقى نعمل لها سيناريو بعد كده. وبفكر طبعا في حاجات كتير، بس بشوف مثلا سايد افكت دواء معين. انا مره جات لي بيشنت، وده كومن كل الناس عارفاه، اللي هو الاي سي انهبيتور. كانت بتاخد كابوتين، اللي هو كابتوبريل الماده العلميه بتاعته، وكحه ما بتقفش. يعني وسبحان الله احنا عند كتير جدا من الاساتذه اللي هم اكيد عارفين المعلومه، بس فاتهم موضوع الهيستوري. عشان كده الهيستوري يا جماعه مهم جدا. اي حاله كف انت بتاخد ادويه معينه، ساعات تقعد تدي برونكو دايليتور، بيشنت تاخد كونكور مثلا، بيتا بلوكر بيقفل صدرها، تاخد اي سي انهبيتور، اعمل لها مثلا دراي كف. ومش مع كل البيشنت، بيشنت وبيشنت يعني بتختلف من مريض لمريض. تمام كده. بيشنت بيدخن، بيشنت انت عمال تديها علاج. انا مره كانت في واحده شغاله في مصنع ملابس، مش عارف بتعمل قماش فيه وبر او حاجات كده، وعماله تاخد في ادويه، الدنيا مش تمام معاها. واحده تانية كانت عندها محل منظفات كلور، عماله تشم في كلور طول الوقت. تمام كده. ودايما القاعده عندنا بقول للبيشنت ان الحاجه عندنا بتبوظ اسرع ما بتتصلح. يعني البيشنت ممكن يبقى زي الفل، يشم مثلا حاجه معينه تقتل صدره. عشان كده خليك دكتور شاطر، والزم البيشنت باللي ليه. تمام كده. مش دايما بس، او باللي عليه، مش دايما بنشوف اللي هو ليه بس. تمام. ده كان سيناريو على السريع، وان شاء الله في حاجات تانية كتير هنشرحها الفترة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.